كما أرادت الصبوحة كان يوم وداعة بالأغاني والدبكة ومع الشعب اللي أحبته وأحبها على مدى عقود طويلة. لبنان اللي أعطته الصبوحة فنا ومجدا ورفعت اسمه بكافة أنحاء دول العالم، ودعا بحب كبير وعلى وقع موسيقى فرقة الجيش اللبناني بسابقة تاريخية ما صارت لأي فنان قبلها. أهل الفن، الإعلام والسياسة توافدوا بالعشرات لإلقاء النظرة الأخيرة على الأسطورة بكنيسة مار جريس ببيروت. بعضهم ليعبر عن محبته لنجمة العصر، والبعض الآخر ليسجل موقف أو لينشر صورة على مواقع التواصل الاجتماعي، أو حتى ليستعرض حاله أمام عدسات الكاميرات. من الكبار يلي أعطوا شخصية للأغنية اللبنانية، نودعها بالقلب مثل ما بيليق فيها وطنيا، مثل ما بيليق فيها لبنانيا. هي من أهل البيت، نحن عم نودع حدا من أهل البيت. مش جاي يودع، أنا هي حسة دايما باقي معنا وصوتها باقي معنا، جاي يقول إن شاء الله بنتلاقى. صوتك سيبقى دائما يحملنا إلى الفرح، وسيبقى منارة للأجيال الآتية، والله يكون معه. وتسلمنا على عاصي ومنصور وتوفيق الباشا وزكي نصيف في المنوهبي ووديع الصافي. صباح أسطورة ومجلدات وحكايات كتيرة وذكريات كتيرة، ذكرى وحنين ما رح ننساها أبدا. باقي المعلمة اللي علمتنا الوطنية والحب والسعادة، وحتضل بقلوبنا شمس الشموس للأبد إن شاء الله. دخلت التاريخ من أوسع أبوابه، ما بس الأمة العربية، الكرة الأرضية كلها عم تحكي بهالفنانة العظيمة. بس بلبنان هون ما شفت حد ولا ساعة، بس شفت المسؤولين والسياسيين بيهمهم انه يطلعوا بالتلفزيون ويقولوا الله يرحمه. رحلت غنوة التاريخ، مجد بكامله غادر لبنان. Have a good sleep، ارتاحي يا حبيبتي، إن شاء الله يزفوك الملائكة في الجنة. إلى اللقاء يا صبوحتي. ودعتها بالفرح مثل ما طلبت، ما لبست أسود. ودعتها بتحب الزنبق مار يوسف، جبت لها زنبق مار يوسف حطيناه على النعش. رح تبقى بكل صباح وكل شمس بتشرق رح تبقى معنا أسطورة، يعني عطت لبنان مجد ما رح حدا يمحيه. الله يكون معك ويرحمك، لأنك أنت كنت أعز إنسانة لإلي. بدي إلا اليوم برداني كتير، بدي إلا أنه اليوم حاسة حالي إنه تعرينا من كبارنا. جايين نشكرها لصباح على الكنز الكبير اللي تركت لنا إياه. صباح علمتنا نحب الحياة، صباح علمتنا نغني. بكفي إنه أمنت لحالها مقعد بقلب كل عربي. نحن أنا وأنت محظوظين إنه عشنا بزمن صباح. يا خوفي الجيل الجديد يلي هلأ الناشئ يوصل لوقت يربى على مش كبار. نحبك من قلبنا، انت عمود من اعمدة الفن اللبناني، والله عطاكي نعمة الخلود لانه صوتك خالد. رح تبقى بحناجرنا ان شاء الله يا رب، نكون نقطة ببحرها بتوزيع الفرح. بعتبرها انا صباح الفن، صباح الاناقة، صباح الجمال، كل شيء حلو، كل ما لبنان موجود يعني صباح موجود. صبوحة عطت كثير للبنان وعطت كثير لكل الوطن العربي. كل مرة كنا نسمع الاشاعة ونكذبها ونقول وحاج يحكوا هيك، اليوم صارت امر واقع، وواقع كثير أليم. اللي مثل الصبوحة صدقني فراس ما بيموتوا، بحسدهم على عن جد هالتاريخ الفني اللي كتير كبير، هالاسم اللي ما بيموت. صباح هي عملت مجد للبنان بكل العالم، وحلو انه نحن نكون موجودين معها اليوم. صباح علمتنا الاخلاق والانسانية والمحبة والتواضع. اكيد انا بدعي كل الفنانين من هون انه كل انسان منا يجدد للصبوحه اغنية او اغنيتين بصوته. هي قالت انا بحب تلبسه ابيض بدفني، وحبيت اني انا هيك حقق لها امنيتها. انت لا تنتسي ابدا ابدا ابدا، وما بقى تتكرري ابدا ابدا. كل عمرك متواضعة وحنونه وحساسه وفنانه بحق وحقيق. الشمس اللي ما بتغيب يا مسافر وقف على الدرب. وهيدا القلب منه، هيدا هديتني اياه كان عمري شي 26 سنة، عزمت على عيدي بعد يعني خلال المسيحية بعدها بشي سنة، واجت. يعني أنا كنت قلت إنه ممكن ما تجي، قامت اجت. تاج على راسي أنا كفنانة، ويا ريت بكون نقطة ببحرك، نحن بنحبك صبوحة. وهي عطت لبنان، وهي عملت لنا سمعة للبنان، مش نحن عملناها للصبوحة. بدي اقول راحت الحلوة، راحت حلوتنا، جايين الا الله معك ما رح ننسيكي. صباح ما ماتت، صباح بعدها بقلوبنا، واغانيها الحلوة بعدها بتضلها موجودة. صباح شغله كبيرة، يعني ما رح ننساها بحياتنا لو مين ما غنى لها. حلم من احلام لبنان هو خلص مع صباح، بس ولكن اغانيها ومجدها رح يضل موجود بقلوبنا. كانت مدمنه لسعادة وابتسامه الاخرين، حققت هالشيء فنيا وانسانيا، الله يرحمك. ونحن ربينا على صوتها ورح نضل عايشين على صوتها. صباح ما فيك تتذكر منها شيء لانه انت ما بتنساها بالاساس يعني. ورايحة لعند احبابي، مسافرة عجناح الطير، تذكروني بغيابي. وفد مصري فني ونقابي حضر إلى جانب صباح نجيب الشماس ابن صباح البكر، وكلودا عقل ابنة أختها الراحلة لميا فغالي، وبقية أفراد العيلة اللي غابت عنا بنتها هويدا بسبب الانهيار العصبي اللي عم تعيشه من وقت ما سمعت خبر الرحيل حسب ما قيل. إلى بدادون مسقط رأس الصبوحة انتقل جثمان وتوقف بعدة محطات أبرزها بعبدة، الفياضية، حميل، ووادي شحرور، المنطقة الأحب على قلب الصبوحة واللي حملت اسمها طيلة حياتها. جينا الدار نسأل على الحبايب، لقينا الدار تبكي على اللي غايب. جينا الدار نسأل على الحبايب، لقينا الدار تبكي على اللي غايب. جينا دادون استقبلت نجمتها بالورود والأرز والزغاريد على وقع موسيقى الكشاف اللبناني، ومن بعدها صلي على جثمانها بكنيسة الضيعة اللي دفنت فيها إلى جانب عائلتها. وهيك بيكون لبنان ودع أسطورة لبنانية عربية كبيرة يمكن يطول كتير الزمن ليبعت حدا مثلها. مثلها.